السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة النهاردة هتتكلم عن تفسير ورؤية المكالمة الهاتفية مع من تحب. ونبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير حلم المكالمة الهاتفية مع من تحب للعزباء. إذا جاء للفتاة العزباء في المنام بأنها تقوم بتلقي مكالمة من شخص تحبه وتبكي في هذا المكالمة، فهذا يشير إلى قدوم الكثير من الفرج، وهذا عن القريب العاجل، وقد يتيسر زواجها. إذا رأت الفتاة العزباء في المنام بأنها تتكلم في الهاتف مع شخص تحبه وهي سعيدة، فهذا يدل على قدوم الكثير من الخير إليها. إذا رأت في المنام الفتاة العزباء بأنها تتلقى مكالمة من شخص تحبه، فهذا دليل على سماعها للأخبار السارة. إذا رأت العزباء في المنام أنها تتحدث مع شخص تحبه عبر الهاتف، فهذا يدل على أنها سوف تنعم بحياة سعيدة معه عقب الزواج. تفسير رؤية شخص تحبه يكلمك عبر الهاتف في المنام للشاب. عندما يأتي للشاب بالمنام بأنه يتحدث في الهاتف مع شخص يحبه، فهذا يدل على حصوله على خبر سعيد من هذا الشخص الذي يحبه. إذا رأى الشاب بالمنام أنه يتلقى اتصال هاتفي من شخص يحبه، فهذا يدل على أن هذا الشخص سوف يتصل به عن قريب ويطلب منه المساعدة. إذا شاهد الشاب بالمنام بأنه يحدث إلى امرأة يحبها في الهاتف، فهذا يشير إلى أن هذه المرأة بحاجة إليه وإنها حزينة جدا بدونه. قال الكثير من المفسرين بأن رؤيا الشاب في المنام بأنه يتحدث مع شخص يحبه بأنه سيأتي الكثير من الخير عما قريب. أما تفسير رؤيا المرأة الحامل تتحدث في الهاتف مع شخص تحبه. إذا رأت المرأة الحامل بأنها تتحدث مع شخص الذي تحبه عبر الهاتف وهو زوجها، فهذا يشير إلى أنها بحاجة إلى التحدث معه في الحقيقة. عندما ترى المرأة الحامل في المنام بأنها تتحدث مع من تحب في المنام، فهذا دلالة على أنها تفتقد الأمان، وهي تفكر في من يحبها حتى يكونون بالقرب منها. إذا رأت المرأة الحامل في المنام بأنها تتحدث بسرعة في الهاتف مع من تحب، فهذا يدل على سهولة الولادة. إذا رأت المرأة الحامل في المنام أنها تقوم بعمل الاتصال الهاتفي مع شخص تحبه، يدل ذلك على أنه يفكر بها، أو ربما يكون أحد صديقتها بحاجة إلى سؤالها عنها. عندما تشاهد المرأة الحامل بأنها تتحدث في الهاتف مع شخص تحبه، فهذا يدل على أنها سوف تسمع أخبار سعيدة جدا عن قريب العاجل إن شاء الله. أما تفسير رؤيا المتزوجة تتحدث مع شخص تحبه في المنام. إذا رأت امرأة متزوجة أنها تتحدث في الهاتف مع شخص تحبه وسعيدة ومبتسمة، فهذا يشير على أنها سوف تكون حامل. إذا رأت المتزوجة بأنها تتحدث في الهاتف مع شخص تحبه وغير سعيدة، فهذا يدل على قدوم خبر غير سار وغريب في الطريق إليها. رؤيا المتزوجة في المنام بأنها تتحدث عبر الهاتف إلى شخص تحبه، فهذا يشير على أنها سوف تنعم بالكثير من الخيرات في حياتها إن شاء الله. أما تفسير رؤيا شخص تحبه يكلمك عبر الهاتف في الحلم للرجل. إذا جاء بالمنام للرجل بأنه يتحدث مع شخص يحبه عبر الهاتف، فهذا يشير على أن هذا الشخص بحاجة إلى السؤال المستمر عن حاله والاهتمام به. إذا رأى الرجل بالمنام أنه يتحدث مع شخص يحبه عبر الهاتف وهو حزين، فهذا يدل على أنه بحاجة إليه والتحدث معه بشدة. إذا رأى الرجل في المنام بأنه يتحدث في الهاتف مع من يحبه وهو بعيدا عن زوجته، فهذا يشير على أنه بحاجة إليها. التحدث في الهاتف مع شخص تحبه بالنسبة للرجل دلالة على سماعه في الحقيقة الأخبار السارة التي ستغير مزاجه. ودي تكون نهاية حلقة النهاردة عن تفسير ورؤية التحدث في الهاتف مع شخص تحبه. أتمنى الحلقة تنال إعجابكم، وأتمنى تدعموني باللايك والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتظروني في حلقة قادمة من فسر حلمك مع ياسمين.